غزاله بزاف. كتنظف البشرة تنظيف عميق، كتعطيك بياض كالثلج، كتسد لك المسام. كناخذوا واحد الاناء كنديروا فيه 3 ديال دوليبران، 3 ديال دوليبران البنات، اقراص ماشي هذيك الاقراص الكبيرة، الاقراص الصغيرة ديال دوليبران. كنضيفوا عليهم معلقه فقط ديال الماء، كنمعكوهم مزيان حتى يذوبوا معانا. راه وصفه ولا في الاحلام، بغيتكم تجربوها وما تنساونيش من les likes البنات. كناخذوا بياض البيض، وكنا كنعرفوا ان الفائدة اللي في بياض البيض للبشره ديالنا. كنطربوهم مزيان مزيان بهذا الشكل حتى كيبداو كيديروا الرغوه، ومن بعد غادي ناخذوا الطراب الكهربائي وغادي نطلعوهم.